عليكم، مساء النور عليكم كاملين. نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد في العثمانية ستور، محل ديالنا متخصص في بيع العطور الشرقية بجميع الانواع ديالها. نتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، وشكرا للناس الجداد اللي تابوناو، وشكرا بزاف لكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم les vidéos ديالنا وهاد السلعة اللي كنحطو. كما كتشوفوا قدامكم جوج ديال العطور. غادي تسالوا هنايا علاش داير جوج ديال العطور. بالنسبة للاخوان اللي عزيز عليهم الريحة ديال Sauvage Elixir، كاين هاد النوع من Maison الهمبره سميتها Salvo Elixir. كما كتشوفوا نتوما l'emballage ولا la bouteille ديالها فيها مغناطيس بحال Sauvage. كما كتشوفوا دايرينها بحالها. وهذه اللي على اليسار سميتها اسد من لطافة. كما كتعرفوا الاخوان بان Maison الهمبره تابعه للطافه، لطافة هي بحال قلتي الشركة الام. وهاد الريحة ديال الاسد كتشبه لهاد Salvo، photocopie، ما كاينش الفرق بيناتهم. بالنسبة للدراري ولا الرجال اللي عزيز عليهم الروايح قاصحين، هادي ما قاصحاش بزاف mais تقريبا غادية للقصوحيه، ولكن هذا كيبقى الذوق ديالي انا، كل واحد الذوق ديالو. هادي كتصنف من العطور اللي ماشي خفيفة. كنتي غتشري Salvo ولا كنتي غتشري اسد فهو انهم بحال بحال، غير الفرق فين كاين. في Sauvage Elixir دايرين 80 ml او 60 ml، سمحوا لي، دايرين 60 ml eau de parfum. وهنايا في اسد دايرين 100 ml، هادي 100 ml وهادي 60 ml. بالنسبة لعشاق العطور ديال Sauvage Elixir، هاد الجوج هادو راه كيتشابهوا، باش ما تقولوش هادي اش من ريحه فيها ولا هادي راه اخت هادي. وسمحوا لي عاوتاني ما عنديش شي وحده مفتوحة حيت كاينين des commandes ديال الناس خصني نصيفطها لهم، سمحوا لي. mais اللي بغى يعرف الريحة ديال الريحة l'emballage الداخل كي داير، انا نحط لكم هنا التصويره ومرحبا بكم. هادو راه متوفرين خلاص عندي في المحل، باقيين فيهم كمية. اللي بغاهم يصيفط ليا message في الواتساب، ها النمرة ديالي نحطها لكم في ال description، وان شاء الله غتلقاو كلشي عندنا في المتجر. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وشكرا للناس اللي تقدموا من عندنا بالصحة. وان شاء الله كتبوا لنا commentaire في يوتيوب باش الناس يعرفوا شنو كاين. السلام عليكم.